الواجب والمؤتمرين بدار الجنان أحمده حمدا جميلا واشكره شكرا جميلا على أن دار علينا أياما متبرعات زويل الرتبة والقدر أيام العشر ختامها يوم النهر وهي التي أقسم الله بها في القرآن كيف أحمد وكيف لا أحمد له عاد علينا عوائد اللسان ونشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له كل يوم هو في شان كل شيء خالق إلى وجهه الرحمن ففي آلاء ربكم تكذبان أيها الثقلان ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السيد أهل البراد والمراد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان